هذا موقف حقيقي. صاحبي قال عنده مصلحة تبديل زيوت مال سيارات. يقول جاء شخص هو وابوه ابدل له الدهن، سيارات طبعا كبيره، تريلات وهاي. يقول سالته على اخوه، قلت له اخوك وين؟ قال طالع كذا بعيدة هسه على جاية. يقول ساعة واجى. يقول الظاهر صار له ايام ما شايفه، 5 ايام هيجي. يقول فاول ما راح باوس ابوه. يقول اجى على اخوه حضنه باسه، نزل على ايده باسه. باس ايد اخوه عاف ابوه. الوادم واقفه، قال تفاجئوا. لامته بنفس الوقت قالوا له شت عفت ابوك وبست ايده اخوك؟ قال انا ما اشوف احد، من اشوف اخوي ما اشوف احد يمي. هيك يعني الجماعة اولتها ها خاف زعلان، قال لهم ابد والله، بس انا اخوي اعشقه مو بس احبه، جنون اخوي انتهت، من اشوف اخوي بعد ما اشوف احد يمي. ايش قلت عليهم؟ انا من سولف لي اياها الصراحة تعرف هو مثلا انا احب هيك مواقف حلوة. موقف خوه. ومن مهم. خلالها انقل رسالة نوبات يصير خلاف الاخوي، انا اقول له ان شاء الله ماكو اي خلاف. ايش قلت لهم؟ على لسان حاله هو هذا الباس ايد اخوه وعاف ابوه. يقول عفت شف والدي وتخيل الزحمة. الفرض ينعاف لما تنحط النعمة. الله الله. عفت شف والدي وتخيل الزحمة. الفرض ينعاف لما تنحط النعمة. انا اللي سويته بس المثل يفتهمه والما يفهمني يهز ايده. اخويا وفارقيته مو هواي ايام، احس انخلل بي الليل ما ينام. الله. احب ايده التعجب كون ابوه سجدان وببوسة جدم ارفع راسي. الله. وما لوم الحكى والسولف بظهري، ومثل ما نزل الله بليلة القدر هيك الاخ ربك نزله بصدري. الله. وسواله مشين بضلوعي. الله الله. ابويا وفرض واجب من احب ايده. بس عاجبنا بوسن يمنة وليده. الله. تقاودنا اش كثر بدروب البعيدة. هد روحه وشلب بردانه. الله الله. يقول اخويا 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 احزام ظهره وهيبته وعزمي، وابن خاله صديقه وهو ابن عمي. بمثابة والده وشايل حنان امي. الله صحيح. وحاويهن كلهن هنيالي. الله. يقول ما يمرنا الزعل حسبالكم زعلان. لا يا ابوي. بس من طبعه قدس واعشق الخوان. الما يحن على اخوه طول العمر خسران، يخسر والما حن ما ريده. الما تشلب بخوته ورايهم رايه، يظل مثل العشيرة الما لهم رايه. الله صحيح. العاشب لا يخوته كتلة الحكاية. اي بالله. العاشب لا يخوته كتلة الحكاية. وللموت وما يبرى صوابه. الله. شوف شوف يقول اللي فرقا الخوان هن 4. يقول النساء والمال والشيطان والحاقد. صحيح. النساء والمال والشيطان والحاقد. انصحهم نصيحة لا يطب واحد. يطب بيناتنا بس الهوى البارد. الله. يطب بيناتنا بس الهوى البارد. والرادي يطب كون عذيبي. الله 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 الله.